إذا كان هناك أي شخص من قسم التعليم يستمع أو يمكنك إيصال هذه الرسالة، من الضروري إيصالها إلى الحكومة وأصحاب السلطة. لا تجعلوا الأمة متسولة بإعطائهم 5,000 روبية شهريا أو 10,000 روبية شهريا أو 15,000 روبية شهريا. لا تجعلوهم متسولين بإعطائهم 5,000 روبية شهريا، بل اجعلوهم فنانين، اجعلوهم مؤهلين في الفن، علموهم الفن والعمل الجاد، وعلموهم كيف يكسبون أجورهم. إذا كنتم ستعطونهم 25,000 روبية شهريا فاجعلوهم يعملون مقابل ذلك، وعلموهم أولا الأموال التي تنفقونها بالملايين على المجاري والقنوات. بالله عليكم قوموا بترتيب تدريب للمعلمين الذين وضعتموهم في المدارس، أو الجهلة المتعلمين الذين عينتموهم. يجب تعليمهم الأخلاقيات، تعليمهم الأدب، وتعليمهم كيفية التعامل مع الأطفال. تخيلوا ابني، اليوم الطقس جيد، ولكن قبل يومين عندما كان الجو حارا جدا، كان الجو حارا للغاية، كان المبرد في قسم واحد مغلقا، ذهب إلى القسم الآخر ليشرب الماء في الساعة 12:30 تحت الشمس الحارقة ليشرب الماء، ووجد أن المبرد في القسم الآخر يعمل بشكل جيد ليشرب الماء. تخيلوا، هذا الشخص الجاهل جعله يقف تحت الشمس لمدة نصف ساعة. لماذا ذهبت لتشرب الماء هناك ولتدريب هؤلاء الجهلة؟ من فضلكم أنفقوا المال من أجل الله. حتى لو بقيت مجاري المياه لدينا معطلة لن يكون هناك فرق، سيأتي شخص ما ويصلحها. لكن إذا أصبحت هذه القناة التي يتدفق منها العلم ملوثة، فإن الأمة بأكملها ستصبح ملوثة، وسيصبح المجتمع بأسره ملوثا، وستصبح الأجيال بأكملها ملوثة. ويجب إصلاح هذه القنوات التي تتدفق منها أنهار العلم. الله يعلم يا أخي، يعينون أنواعا غريبة من المعلمين، لا يوجد أي معيار ولا يوجد أي نظام للتحقق من حالتهم العقلية. أولا للتأكد من أنهم ليسوا مضطربين نفسيا. إذا تم تعيين معلم مضطرب نفسيا فإن الجيل بأكمله سيصبح مضطربا نفسيا. إنه لأمر مدهش. يجب أن تصل هذه الرسالة على الأقل إلى قاعاتنا. من أجل الله علموهم أيضا، علموهم كيف يتصرفون في المحاكم. ثم رأيت مشهدا غريبا جعلني أتعجب. هناك فصل دراسي منعقد، جميع المعلمين في غرفة المعلمين، أو كما يسمونها غرفة الموظفين، يجلسون هناك ويستمتعون، يتحدثون هنا وهناك. يا لها من كسب غير مشروع. هؤلاء هم بنات أمتنا أو ماذا؟ سيساهمون في أمتنا، في مجتمعنا. لا يوجد أي مساهمة من هذا القبيل.